أكيد ناس كتير فيكم مستغربة العنوان. أنا وتلاجتي عشرة عمر. إيه أول حاجة بتيجي في بالكم لما حد بيقول كلمة تلاجة؟ الأكل الكتير اللي جواها ولا الحاجات الساقعة اللي بتنعشنا؟ طبعا إحنا دايما بنفكر في الأكل. بس أنا بقى أحلى حاجة في تلاجتي اللي بتخش على قلبي على طول هي الماجنتس للبلاد اللي أنا مجمعاها وزرتها أو اللي جات لي هدية. على الشمال هتلاقوني حاطة البلاد اللي أنا رحتها، وعلى اليمين هتلاقوني حاطة البلاد اللي أنا نفسي أروحها. بحس بسعادة كل ما بنقل حاجة من اليمين للشمال. تلاجتي هي الخريطة بتاعتي، كل ما ببصلها بفتكر كل حاجة عديت بيها، من أول ما دخلت المطار لقلبي وهو طاير مع التيك أوف واللاندنج. كل ما أعدي على التلاجة بسرح كتير قدامها، بسترجع ذكريات كتير حلوة، من موسيقى سمعتها لحضارة شفتها أو ناشنال بارك قضيت وقت فيها. كلنا عندنا حاجات غريبة متعلقين بيها قوي، بس أهم حاجة إننا نتمسك بالشغف ده مهما كان صغير، لأنه مصدر سعادة لينا. يا ترى أنتوا متعلقين بإيه؟ هستنى تعليقاتكم.